السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في محاضرة جديدة من محاضرات كورس مايكروسوفت وورد 2016. بإذن الله هكون معاكم على مدار محاضرات الكورس. أنا مهندس محمد حسين، وبإذن الله هنبتدي إن احنا نشرح كل التفاصيل الخاصة بالمستوى الأساسي لحد المستوى المتقدم على مدار مجموعة كورسات مقدمة من ICT Gate Academy. افرض ان الباراجراف ده كله انا محتاج ان انا اديله لون باك جراوند فقط. الباراجراف ده هلاقي عندي في الباراجراف هنا الشكل ده، الشيدنج، بضغط عليه، اي لون بقى حضرتك تختاره على طول بيتطبق بصوره مباشره. اي لون، عايز الوان اضافيه تقدر تختار اللون الاضافي اللي انت عايزه. كل دي تاثيرات تقدر اللي انت تعملها على الباراجراف بتاعك. يبقى انا كده قدرت ان انا اعمل له باك جراوند. طب افرض ان انا عايز احدد الباراجراف بتاعي ده ببوردر، باطار، فهلاقي عندي هنا بوردرز، بضغط عليها يقول لي والله انا اقدر اعمل لك بوردر من الاسفل. واخدين بالكم الخط اللي ظهر اهو، ها، او من الاعلى او من الشمال او من اليمين، او اعمل لك اول بوردرز، احوطه لك كله باطار. يبقى انا كده قدرت ان انا اعمل ارسم اطار. طب افرض ان انا عايز اشيل اللون اللي انا حطيته ده، وين حط المؤشر بتاعك في اي حته في الباراجراف ده، وابتدي من هنا اقول له نو كلر، يرجع ابيض. طب عايز اشيل البوردر ده، اقدر ان انا اجي من هنا اقول له بعد اذنك نو بوردر، راجع تاني لاصله. ارجو ان ربنا يكون وفقني في شرح برنامج الوورد، وان شاء الله تعالى اشوفكم على خير في محاضره اخرى من محاضرات كورس مايكروسوفت وورد 2016 فور بيجنرز. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.